قال الله تعالى في كلامه المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على سيدنا وآله وأصحابه وسلم صلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه صلاة يا رسول الله سلام يا حبيب الله لكل نبي ورسول فضيلة وشرافة وكلها مجموعة في رسولنا صلاة يا رسول الله عليكم سلام يا بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كلامه المجيد وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله مولانا العظيم